نحن من خلال مشروع توعية المعلمين والمدراء اللي عم بتنفذه منظمة أحياء الأمل بريف حما الشمالي. هذا المشروع كان يتقدم بمنطقة قلعة المضيق. هذا المشروع كان يستهدف العاملين بالقطاع التعليمي من خلال تدريبات تتقدم للعاملين سواء معلمين أو مدراء أو موجهين. هذا المشروع كان بيتقدم في تدريبات محددة، كل تدريب بيستمر حوالي 10 أيام. بهذا التدريب بيتقدم 5 مواضيع أساسية لهدول المعلمين والمدراء والموجهين. هاي المواضيع هي كانت الدعم النفسي الاجتماعي، حماية الطفل، العناية الذاتية، والإدارة الصفية، ومبادئ إدارة الحالة. ولاحقا مع الأوضاع ارتأينا أن نضيف مكون الإسعاف النفسي الأول. هذا التدريب حرصنا جدا يكون تفاعلي، يكون في مشاركة، يكون في لعب دور، يكون في نقاشات، يكون في استخدام الفيديو طبعا بحسب المتوفر بأماكن وقاعات التدريب. هذا المشروع استمر لحوالي 3 شهور بريف حما الشمالي بقلعة المضيق قبل ما تسوء الأمور بقلعة المضيق مع الشهر الأول تقريبا من سنة 2019. وهون مع ازدياد الأوضاع سوءا اضطرينا ننقل مكان التدريب، وهذا كان فيه جدا تعاون ومرونة من قبل المنظمة ومن قبل الشركاء، وفعلا تم اختيار موقع جديد لهذا المشروع. هذا المشروع صار يتقدم التدريبات فيه بريف إدلب بمنطقة كفر. بهذا المكان جونا كفينا هي التدريبات كمان لحتى وصلنا لعدد مستفيدين كلي كمعلمين ومعلمات ومدراء من هذا التدريب حوالي 260 معلم معلمة. يضاف عليهم بشهر 4 تم تعديل بعض الأمور بالتدريب نتيجة الأوضاع العسكرية والظروف اللي مرت فيها المنطقة، فارتأينا أنه نصير نقدم تدريبات بتناسب الوضع اللي هو تدريبات الإسعاف النفسي الأولي. هذا التدريب كان يتقدم خلال يومين، على اعتبار انه الناس بلشت تنزح، المدارس توقفت عن العمل، المعلمين هن صاروا بوضع نزوح بحاجة انه يقدموا مساعدة للمجتمع اللي هن فيه. وبالفعل تم تقديم تدريب الإسعافات النفسية الأولية. بهاي الفترة قدمنا هذا التدريب لحوالي 80 من العاملين بالقطاع التعليمي. إضافة عليها بهاي الفترة نفسها كمان بشهر 5 اللي هي كانت آخر شهر من هذا المشروع، تم تقديم استجابة للناس اللي نزحوا باتجاه شمال سوريا، استجابة إسعاف نفسي أولي كمان من خلال الكادر نفسه اللي هن المدربين والموظفين الإداريين بهذا المشروع. التدريب كان بعنوان الإسعاف النفسي الأولي. تحدثنا في هذا التدريب عن عدة عناوين رئيسية، منها مصطلحات أساسية كالأزمة والصحة النفسية وغيرها. تحدثنا عن متى يكون الإسعاف النفسي الأولي وأين ومن يقدمه وما هو المكان. تحدثنا أيضا عن عملية الإسعاف النفسي الأولي ومبادئها كالاستعداد والنظر والاستماع وأيضا الربط. ثم أنهينا دورتنا في الهرم النفسي أو هرم التدخلات النفسية وأولويات التدخل النفسي. الدورة كانت فيها عدة أساليب، منها المجموعات، منها تمثيل الأدوار. أعتقد أن هذه الدورة ذات فائدة كبيرة بالنسبة لكل شخص يعمل في مجال الدعم النفسي الاجتماعي ومجال العمل الإنساني. الإفادة الأكبر لأن إنه نحن قدرنا نأثر بعدد كبير من المعلمين، بالتالي هالشيء راح ينعكس على الأطفال وراح ينعكس على بشكل خاص راح ينعكس على العملية التربوية بشكل عام. تجربتي بهذا المشروع كانت تجربة كتير عظيمة وفريدة من نوعها بحسها. كتير حلو انه الخبرات اللي انت قدرت تبنيها لحالها خلال 6 سنين بمجال العمل الانساني انك تقدر تفيد حدا غيرك ليستفاد منها. هاي اهم نقطة. معظم الملاحظات التي أبداها المتدربون هي المطالبة بتعميم مثل هذه الدورات على قطاعات التعليم الأخرى، واستيعاب كميات أكبر، وتعميم تدريبات العناية الذاتية والعناية بالطاقم على مختلف قطاعات العمل الإنساني لما لها من أهمية كبيرة في استيعاب المشاكل التي قد تحصل في بيئة العمل. كانت الجهود جدا جبارة. جهودنا اقتصرت على التنسيق، الجهد الحقيقي لطاقم المشروع، للمدربين، للمنسقين، بالإضافة لتعاون الجهات المحلية اللي كانت موجودة على الأرض. إذا سنحت لنا الفرصة مرة ثانية أكيد راح نقوم بنفس المشروع مع تعديل أكيد، ولكن استنادا على هذه التجربة الثرية. ما بنسى الأخبار اللي كانت توصلنا بأحيانا إصابة أو الأذى اللي تعرضوا له بعض المعلمين والمعلمات. وفعلا في معلمة من أحد المعلمات اللي حضرت أحد التدريبات وكانت جدا متفاعلة، استشهدت هي وزوجها وأولادها. ما بنسى كمان في أفراد من المديريات التربية كمان تعرضوا لهذا الأذى، فالله يرحمهم يا رب. إن شاء الله بتكون هاي التدريبات ساهمت ولو بشكل ما بدعم أطفالنا ومعلمين بشمال سوريا.